السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا ان بروغرام اللي يجيري لي فاكتور. دونك عندي هنايا ان بروجي في النت بينز اسمه انفويس تيست. دونك هذا ستان بوتي بروغرام اللي يدير ان جيستيون سامبل تاع لي فاكتور. دونك دوك نشوفوا واش فيه، نسيو ليكزيكسيون تاعو. دونك نكليك على البروجي، كليك دروا ندير ران. دونك يتيكزيكوتا البروجي. هنا يعطيني لو شوا نخير ان برودوي وناجوتيه في لا فاكتور. باغ اكزومبل هامر، بندل هامر اخر. نقدر نزيد لو ميم برودوي بليزيور فوا، هو يحسب لي لو توتال. دونك هذا ستان بروغرام تري سامبل. واش فيه كوم كلاس؟ فيه لي كلاس سويفونت. فيه لا كلاس بندل. بندل تجيري شغل ان جروب دو برودوي، شغل ان باكاج. ديسكاونت ايتم تجيري لي ريدكسيون على لي برودوي. بون انفويس هاي باينه تجيري لا فاكتور. انفويس فورماتر هذه باش تافيشي لا فاكتور في لا فيناتر كيما كنا نشوفوا هذا وين. انفويس تيست هذه سي لا كلاس برينسيبال، منها تلونسا ليكزيكسيون تاع لو بروجي. لاين ايتم هذه تريبريزونتي شاك ليني في لا فاكتور. برودكت هي لا ليست دي برودوي اللي عندنا في لو بروجي. و سيمبل فورماتر هذه سي نوتر كلاس اللي تجيري لافيشاج تاع لا فاكتور في لا فيناتر. دونك لو كان نحبوا ناجوتيو دوطر برودوي في البروجي تاعنا، نروحوا لا كلاس انفويس تيست، نفتحوها ونروحوا هنايا. دونك هنا اللي رانا ناجوتيو لي برودوي. نقدر ناجوتي دوطر برودوي، باغ اكزومبل نقدر ندير باغ اكزومبل بي سي اسر، باغ اكزومبل ندير باغ اكزومبل هكذا لو برودوي. جوست ان اكزومبل 500.00. الاسم تاع البرودوي ندير بي سي اسر. واش نقدر ندير ثاني؟ نقدر ندير باغ اكزومبل بي سي ديل. جوست ان اكزومبل، باغ اكزومبل 600. و بي سي اش بي باغ اكزومبل 650. دونك هذا جوست ان اكزومبل. نعاود لونسي ليكزيكسيون. دونك نخير ان برودوي باغ اكزومبل. بون ما خرجليش هنايا، ما خرجليش علاش؟ باسكو لازم نعاود نكومبيلي لو بروجي تاعي. دونك كليك دروا على البروجي، ندير كلين اند بيلد باش يعاود يكومبيلي البروجي، يجينيري دي فيشي بينار جدد، ومن بعد ندير ران. دونك دركا نورمالمون كي نروح هنايا ما خرجوليش. وعلاش ما خرجوليش؟ سي با علاش ما خرجوليش. باسكو نسيت ندير هنايا اد. دونك لازم ندير بندل بوان اد هاد لي برودوي. دونك ندير بندل بوان اد، ندير بي سي اسر، ندير بي سي ديل، ونزيد بي سي اش بي. نعاود نلونسي ليكزيكسيون، شوف اذا يخرج لي ولا لا. مازال ما خرجليش. نعاود ندير كلين اند بيلد، ومن بعد ندير الران ونزيد نشوف. مازال ما خرجليش. وعلاش ما خرجليش؟ نو راني غلط هنايا. دونك هادو ما نزيدهمش في بندل، هادو نزيدهم في كومبو. داكور. دونك نزيدهم في كومبو، باسكو بندل هذا كيما قلت لكم سي كي ناجوتيو بليزيور برودوي، كي نديرو بليزيور برودوي في ان باكاج مع بعضها. داكور.
دونك حنا مانيش نحوسو نديرو ان باكاج نحوس ندير دي برودوي وحدهم. هذا بندل تاع هامر ونايلز، دونك على هذيك ما خرجوش سي اوتر شوز. دونك هنا ندير اد ايتم ماشي اد، دونك كومبو بوان اد ايتم، نعاود نلونسي ليكزيكسيون، بون ندير كلين اند بيلد، ومن بعد ندير ران. فوالا ها مخرجولي لي برودوي بي سي اسر. بون خرجوا لي كامل بي سي اسر باسكو ما بدلتش الاسم هنايا، دونك نبدل الاسم هنايا بي سي دال، نكتب هنايا بي سي دال، و بي سي اش بي ندير بي سي اش بي. نعاود لونسي ليكزيكسيون، فوالا هاي خرجت لي بي سي اسر بي سي دال بي سي اش بي. صح. دوك انا واش بغيت ندير، بون كي ندير اد داو يمشي لي نورمال. كيفاش لازم ناميليوريو هاد البروغرام؟ ماذا بينا لو كان نقدروا نافيشيو، بون هنا كي قبل ما نديرو اد ماذا بينا نزيدو ان شون تاع كونتيتي، شحال لا كونتيتي اللي حابين نشريوها، دونك نخيروا لو برودوي ونزيدو نخيروا لا كونتيتي ونديرو اد. وهنايا يخرج لنا بور شاك برودوي تخرج لنا اون ليني فيها لا كونتيتي وفيها لو بري توتال، ويبقى لنا لتحت لو توتال تاع لا فاكتور. دونك دوكا هنايا الديفو تاع هذا البروغرام ما كانش وين نحط لا كونتيتي. باغ اكزومبل بغيت اش بي 2، ما كانش وين نخير اش بي ونخير كونتيتي 2 وندير اد، لازم ندير اش بي دو فوا. كي نحب اش بي دو فوا نديرو دو فوا، اذا حبيتو دي فوا لازم ندير هكا دي فوا بزاف. دونك هذه هي هذا هو لو ديفو تاع هذا البروغرام. دونك راح نشوفوا بالك دون اون بروشين فيديو كيفاش ناميليوريو هذا البروغرام. مي بور لو مومون هذا واش فيه لو بروغرام. دونك نسيي نبارطاجي معكم هذا البروغرام. دونك راح نحط لكم ان ليان بور تيليشارجي لو بروغرام هذا في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو.